تتير. Voilà, très bien, هكذاك مليح. زيد زيد دوك تكيم ثم صبر خليه. جيبي معاك تيكية صبر وروح. جيب لي التيكيات وروح. ها كانش صبر 120 100 65 110 120 يا ربي. صابر هذه راهي تلبس يقيله. شوف اسمع، شوف من عامين، والله من عامين. معليش جبت نديرو هي، روح مش مشكل. هي اصبر لي تشوف. السلام عليكم، السلام عليكم، صباح الخير والخمير والقمح والشعير. Voilà هذيك 110. La Casbah اليوم راهي بقوة. الاواني الفخاريه تاع القصبة، تاع القصبة راهي معروفة، معروفة هنا في الوطن وخارج الوطن. يعني راهي تروح حتى لفرنسا La Casbah هذه، باش تكونوا على علم. هذه راهي يصدروها حتى لفرنسا. تما تروحوا les magasins اللي كيما نقولوها les malls كبار اللي في فرنسا تلقاو La Casbah هذه. شركة الله يبارك ما شاء الله، الناس اللي داوها وجربوها راهم يعرفوها. المهم راهي متوفرة بقوة. صباح الخير. كاينه البرمة تاع 3 اطرات ونص، برمه تاع 3 اطرات ونص، وعندنا البوبيطه الصغيرة تاعها راهي عاودت دخلت، واللي اكثر منها راهي عاودت توفرت، والكبيرة خلاص كيما نقولوها تاع عيله، هذه راهي كبيرة خلاص الله يبارك، تاع عيش ولا تاع مقطعه ولا هاي الله يبارك ما شاء الله. السعر تاعها 120,000، وعندنا هذه ب 100، وعندنا هذه ب 65 الصغيرة، والبرمه تاع 3 اطرات ونص ب 110,000، 3 اطرات ونص ب 110,000، مخدومة خدمة ما شاء الله. الناس اللي داوها راهم يعرفوها، واللي جربوها راهم على بالهم بها، واللي طيبوا فيها راهم على بالهم بالطياب تاعها. كثروا لنا ال partage بارك الله فيكم، كثروا لنا ال partage وكثروا لنا ال partage. سلام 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 سلام. خريده زينة كالعادة. روح تهزها تديها مني هذه ولا كفاية؟ وهذه تعلقها ولا كيف دير لها هذه؟ اسمع la gaine هذه دير لها 12,000. La gaine هذه دير لها 12,000. هذه la gaine بلي طايه، هذه حطها فيك بلاصة وخليها حتى العشية تلحقني السلعة تاعها هذه، les couleurs تاعها ولا les modèles، فيها les modèles بزاف. روح هز لي l'ensemble صابر طيش لي فوق الطابله تشوكيه. هز لي مقطعه قبل هي الاولى، هز لي مقطعه هي الاولى باش نشوفوا les tailles تاعها واش فيها. Ensemble تاع بنات الله يبارك ما شاء الله، جاية فيها couleur فريد الكل. السومه تاعها رحيه، السومه تاعها باطل، السومه تاعها تاع زواوله. دوك تيقى باك يفرغ لكم من هي وتشوف. فرغ نجيب sachet، فرغ فرغ وروح زيد هز مع هذه. هاي كاين الله يبارك قريب واحد 400 قطعه متوفرة منها الله يبارك، quantité كبيرة. اصبروا دوك نروحوا من هي ونفتحها لكم وتشوفوها. السومه تاعها راح نديروا لها. افتح افتح كلش ما تخلي والو. نجيب فرغ ال sachet، فرغ فرغ ال sachet، فرغ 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 فرغ. Voilà هاي البيجاما خاطي قدر امر تحوسي 6 سنة، هاي 6 سنة، ها تلبس من 4 سنين حتى 6 سنة الله يبارك، يعني حتى التعمر الله يبارك. ها صبرونا تشوفوا هاي الكبيرة مدام. ها اروحي شوف هاي الكبيرة، هاي الكبيرة تاعها. ها هذه راهي خريده وجابها ربي. البلاد تاعها كومبوديا، ما تاع لاشي ما تاع الترك. ها البلاد هذه اللي يعرفوها يعرفونا بالبلد هذا، حنا والله ما عرفناه. كومبوديا وين جات؟ الفيتنام. تو الفيتنام للو. مدام اعطيني تشوفي دقيقة باك نشوفوا. هاتي الحبة اللي فتحتيها، هاتي دقيقة باك نعطيوها لهم يشوفوها تاع 6 سنة. هاي الله يبارك. كنت تروح تشري تريكو مدام كيما هكذا يقول لك 40,000، صح ولا راني غلط؟ في صراحة يا اخي تروح تشري سروال كيما هذا يقول لك 40,000. ها هكذا كيما راهي نحطها 35,000، خلي الشعب يلبس 35,000. تلبس من ليلى الله تاع دار، تاع دار بيجاما الله يبارك ما شاء الله. هاي كي دايرة الله يبارك. تروحي madame normal يا اخي صراحة بيناتنا اخي قال شغل الشمس ما نغطيوش بالغربال. يعطيك الصحة مدام. تروح تشري تروح تشري tricot بال manches كيما هكذا تاع 14 سنة 16 سنة يقول لك 50,000، صح راني غالط؟ تروح تشري سروال كيما هذا الرخيص خلاص يقول لك 30,000. هذه كي ابسط مثال. حنا راح نبيعوها complet. ب 35000، 35. ها تاع دفاع عمي، هاي ال tissu تاعها الله يبارك، تاع برد، تاع برد، تاع برد. سروال ولا tricot، tricot تاع ربيع وهذا تاع شتاء، واللي يحب يلبسها في الدار الله يبارك راهي ما شاء الله. هاي بيجاما الله يبارك باطل، بيجاما الله يبارك راهي السومه تاعها باطل. la quantité راهي متوفرة منها quantité كبيره. نجيب ريح 8 دقيقة نجي. تلبس 14 سنه، 16 سنه، 12 سنه، 10 سنين، 8 سنين و6 سنين و5 سنين و4 سنين. السومه تاعها رانا درنا لها 35000. خلي خاوتي الزواوله يلبسوا ويدعيوا لنا دعوه الخير، وبارك الله فيكم، بارك الله فيكم، الله يعطيكم الخير والخمير. زيد عندنا واحد l'ensemble، هذه نجيب تاع 50 راهي عاودت توفرت. l'ensemble تاع 50 راهي عاودت توفرت، هم les couleurs تاعهم قاعدين يطرحوا فيها. صبر، هز لي تشوف هذه واش بدي بالحبه. هذه ensemble ثاني تاع ترك، ال premier choix خلاص. هذه تاعي solde، دير لها 50000 هذه. ها هاي كي دايرة الله يبارك، ensemble تاع اولاد تاع الترك الله يبارك، فيها بنات وذراري. ها شوفوا الله يبارك، السومه تاعها 50000. اش بدي les motifs تاعها؟ السومه تاعها 50000، تلبس عام عامين، تلبس maximum عام عامين، les maximum عام عامين. ها السومه تاعها الله يبارك، les couleurs تاعها شوف كي دايرين الله يبارك ما شاء الله. السومه تاعها باطل بلاش، 50000. هذه راهي solde، متوفرة منها من واحد 40 قطعه، ما كاش منها quantité كبيره. هذه السومه تاعها درنا لها 50000. وهذه ثاني 50 كي العاده، هم قاعدين يفرغوا فيها، رانا وفرنا منها الله يبارك كمية كبيره. و la Casbah راهي متوفره. المثارد دوك بربي ان شاء الله واحد نصيف ساعة ولا نزيدو ندير لكم live. ام فاسكم قاعدين يشارجيونا فيهم. خالتي ارواحي دوك تشوفي les prix madame. كاينه ب 120، كاينه ب 100، كاينه ب 65، وكاينه ب 110000. la quantité راه متوفرة كمية كبيرة باذن الله، راهي تكفي الزبائن تاعنا كامل. الناس اللي راهم يحوسوا على البوبيطه هذه ولا الكبيرة تاعها ولا البرمة راهي متوفره، وبربي ان شاء الله راهي تكفي الجميع باذن الله تعالى، راهي تكفي الجميع. راهي كاينه منها quantité كبيرة من كل موديل، كاينه باذن الله بربي شرا واحد 100 قطعه من كل modèle. voilà، كثر خيركم، بارك الله فيكم. ودوك شوية يزيد يلحقنا المثرد ان شاء الله ونزيدو ندير لكم live خفيف ظريف، والسلام. والو les commentaires اللي قاعد نطلع les commentaires، ما حبيتش نكوبي ال live، قاعد نشوف اللي قاعدين يكومونتيو. 200 واحد قاعد يتفرج، وكاين زوج ترن ترن ترن. كاين زوج حوايج ما تكرهوش في من الرسالة من بكري والله يفتح حبيبنا الزين الغالي بوزيد، ربي يحفظك العزيز الغالي. يوم غير انت باك اللي طلع لي ال moral على الصباح 100، كي نقرا les commentaires تاعك والله غير يطلع لي ال moral automatiquement. بارك الله فيك، بارك الله فيك، ربي يرزقك ان شاء الله يا ربي الذرية الصالحة يا ربي. نزيد نفتح لكم الصغيره، معليش معليش، هما ما حبيتوش كومونتيو وانا دوك نقلشكم، دوك نقلشكم ونعطيكم تشوفوا، ماش مشكل. لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ها نفتح لكم الصغيرة دوك تشوفوا الصغيره، هاي الصغيرة تاعها الله يبارك، شوفوا كي دايرة. وكاين السروال ثاني كيما هكذا. صبر صبر شوف اصبر، هذه الاخر هي مخلطه، هذه انا تجيبها فيها السروال وفيها معها تريكو تاع demi-manches. المهم راهي مخلطه، راهي مخلطه. كاين اللي تجي السروال تاعها هكذا وتجي demi-manches. المهم هنا راكم تفتحوا وتشوفوا، راكم تفتحوا وتشوفوا. اللي تلقاوها بال manches ديوها، اللي تلقاوها demi-manches راهي تولي المولاها. voilà وشنو مدام تبان بناتها، ها بنات السروال هذا اللي تلبس البنات بناتها مدام. والله ما على بالي تقدر تلبس mixte. ها بنات بناتها مدام، ها بناتها مدام. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم ربي يحفظكم، ربي يعطيكم، بارك الله فيكم. اما 30.